أصدقائي السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، الأمور ديالكم طيبة وفي أفضل الأحوال. كنقول الأصدقاء اللي يلاه وصلت يعني القصة ديالهم دابا، كنقول لهم كنعتذر إلا تأخرت عليكم، راه غير مع ظروف العمل. كنقول الأصدقاء لو كنت شوية عيان شكو الله، والأصدقاء اللي باقي ما وصلت يعني ما وصلت القصص ديالهم، راني كلشي مقيد داكشي اللي طلبتو، غير ما صبروا معايا الله يجزيكم بخير. راني مضغوط، راه اللي غيحس بيا غيقول هاد السيد فريمون عنده تماره، ولكن فقط حنا كنحاولوا اقسم بالله نخدموا هادشي. يعني الهدف ديالي كاع الهدف الكبير من هاد لاشين بطبيعة الحال باغي نخدموا نوصلوا حنا اننا ننافسوا يعني زملاء ما فيها عيب، ولكن الهدف الكبير انني نوصل المعلومه بطريقه بسيطه بزاف بدون تكون مشعبه ولا مثلا فيها مشاكل. اللي هذا اللي عجبو الكونتوني دار لايك مرحبا، اللي دار ديسلايك ما عنديش مشكل، اللي قال الكلام مزيان مزيان الله يرحم الوالدين، اللي قال الكلام يعني قبيح ما عنديش مشكل الله يرحم الوالدين. الهدف ديالي هو انني كندير هادشي من قلبي بطريقه بسيطه. لهذا انا منين كنطلب منك عفوا حاجه وحده، منين تكون شي حاجه جديده حاول تتبع معايا وفتح معايا الدماغ ديالك وسير معايا بشويه غتفهم. اذا هاد القصه هذه كيف ما كتشوفوا اللي هي The Portrait اللي هي written by Aldous huxley، غنشوفوا فقط simple analysis لهاد الستوري هذه، لان بزاف ديال الاصدقاء لقاو فيها مشاكل وحنا بقيت كنفكر شنو هي الطريقه باش نخدموا، قلنا نجيبوا شي حاجه مشتركه للكل يفهم يعني القصه بشكل بسيط. لهذا كنطلب لكم تتبعوا معايا مزيان، اي صديق او صديقه ديالكم ولا زميل عنده نفس ستوري بارطاجيوه معاه في سبيل الله. اذا تتبعوا معايا مزيان نحاولوا نخدموا القصه ديالنا. اوكي اصدقائي، غادي نقولوا بسم الله وغادي نبداو نمشيو ضربه ضربه، فقط ركزوا معايا مزيان. The Portrait by Aldous Huxley is a very interesting story. إذا أول حاجة أنت كتاخذ واحد الفكرة أن هذه القصة قصة شيقة للغاية. هنا كنقول لكم واحد الفكرة مهمة عفوا باش ما تبقاوش يعني تحفظوا وتبقاو خايفين. خذوا رؤوس الأقلام وخذوا الأمور اللي كتهمكم فقط، اللي تعقلوا عليها نهار الأسئلة من يجيك السؤال، تكون عندك واحد الفكرة مسبقة قبلية على القصة. اذا انت مثلا تعطي راي ديالك واخا انك ما تقولش الحقيقه ماشي مشكل، غير باش تكتب باش تكون بوزيتيف. اذا غتقول The Portrait by Aldous Huxley is a very interesting story، اش خاسر قولها ما كاينش مشكل. علاش حنا غادي ناخذوا هذا السيد هذا غنهضروا عليه بواحد الشكل اللي هو ماشي تقليدي، ماشي بديك الطريقه وقتاش مات وقتاش تزاد، افكار مهمه عليه. فقط غنقرا وركزوا معايا مزيان نشرح لكم بالعربيه. Aldous Huxley is one of the most brilliant writers in English literature. He is a well-known contemporary novelist who is particularly noted for his social fantasies about the future. Beside novels, his literary heritage includes a number of collections of stories and essays on art, literature, science and culture. يعني السيد اللي هو ألدوس هاكسلي هو واحد أمهر الكتاب في الأدب الإنجليزي، هو معروف أنه روائي معاصر، يعني روائي معاصر معروف، وهو كيتعرف ولا معروف بواحد الشكل خاص في الكتابة، يعني كيتخيل بزاف تخيل الاجتماعية حول المستقبل، يعني كينظر للمستقبل. الى جانب الروايات بطبيعه الحال كيهضر على التراث مثلا الادبي، كيهضر على هذا الشيء في واحد المجموعه من القصص، وكيكتب مقالات اوكي ايسايز راه معروف بهم الا قلبتوا في جوجل في الفن والادب والعلم والثقافه. اذا دابا خديتي واحد الافكار على هذا السيد، لان دابا هذا نقدروا نقولوا فور اكزامبل الخلفيه ديالو الذاتيه هي اللي كتسوق لنا لكتابه هذا المنتوج اللي غنشوفوا ولا غنحلوا. هذه فقط واحد الفكره اللي انت تقدر تكتبها، مثلا الا قال لك الاستاذ مثلا اعطيني التيمه ديالو كتب هذه، يعني انا بحال انت اللي كدوي، يعني اي سبوز يعني انت افترضوا هذه مثلا ملي قال لك هضر لي على التيم كتب لكم بهذه الطريقه باش انت تكتب بهذه الطريقه عقل عليها. I suppose that the themes of الا قال لك شنو هما الثيمز مثلا ديال الستوري تقول له I suppose that the themes of the portrait are love and money. صافي عقل عليهم love and money art and money and commercialization of art. يعني كنفترضوا ان التيمه الرئيسيه في هذه القصه هو الحب والمال اوكي والفن. بطبيعه الحال الهدف هو تسويق الفن. هنا كنهضروا على مثلا in the inside story، غير باش نفهموا مزيان شنو واقع في هذا الستوري. يعني دابا انت خصك تكون قريتي الستوري باش تعرف اش كنهضر. ملي تنقول the lady مثلا هارتمور كتعرف شكون هي. lives with her ugly husband because Mr. Hartmore has money، يعني هي كتسكن مع الراجل ديالها الزوج ديالها اللي هو قبيح، ولكن علاش؟ حيت هي باغا تبروفيتي فيه بالعربيه حيت عنده الفلوس. اذا في الاوتسايد ستوري ملي كنشوفوا من زاويه اللي هي خارجيه the young for example and talented painter has to paint some in order to earn money. يعني هنايا بالنسبه لنا في القصه الخارجيه كيتعين على واحد الرسام شاب وموهوب انه يرسم باش يكسب بعض المال. اذا من هذا الباراجراف فقط عقل على ان التيمه ديال الستوري هو الحب والمال فقط ودوز. اوكي الموالي اصدقائي غادي نشوفوا دابا البنيه ديال الستوري. ملي كنهضروا على البنيه اوكي the structure of the portrait is unusual. It is a story within a story. The inside and the outside stories have much in common.
In both stories, the author shows that money influences the life of people greatly. ركز معنا مزيان عافاك. أنا بالنسبة لي البنية ديال الستوري ملي كنقراوها كنلقاوها واحد البنية غير عادية، لأنها عبارة عن قصة مركبة فيها شي حاجة داخلية وخارجية، وكاين مجموعة ولا واحد القواسم مشتركة اللي كيحاول المؤلف في القصص بجوج أنه يبين التأثير ديال المال في حياة الناس. إذا في هاد the structure اللي كاتب لك بالزرق عقل على اوكي ان الاوثر shows that money influences ولا impacts the life of people greatly. هذا الشيء كله هاد الباراجراف هذه اللي تعقل عليها. The structure مثلا ديال portrait يعني نقدروا نقولوا the writer tries to show that money influences the life of people greatly، يعني المال كيأثر على حياة الناس بشكل كبير. باش نفهموا اكثر غادي نمشيو ستيب باي ستيب باش نفهموا. راه كاين الاساتذه ديالكم والدراري اللي قلبوا غيلقاو هادشي ديال الاوتسايد والانسايد، ولكن ما كيفهموش شنو كنقصدوا بهم. شنو كنقصدوا؟ ان ملي كنهضروا على الاوتسايد ستوري از ديفوتد. اوكي ملي كنقولوا هنا ديفوتد هنا كتكرس واحد القضيه مبتذله. علاش؟ لان ملي كنهضروا على الانسايد ستوري هي واحد رومانتيك لاف of young wife and young and husband lover. كنحاول نقرا الامور المهمه، يعني القصه الخارجيه واحد القصه مكرسه لواحد القصه مبتذله. القصه كنهضر على الخارجيه، والقصه بالنسبه لنا الداخليه اوكي اللي غادي نشوفوا اصدقائي فقط ركزوا معنا مزيان. كنهضروا على الانسايد كنهضر على واحد الحب رومانسي للزوجه الشابه والحبيب الشاب الوسيم. اوكي دابا نشوفوا the inside story. The inside story is cleverly invented for a very practical reason. يعني تم اختراع القصه الداخليه بواحد النوع ديال الذكاء لواحد السبب عملي. وانا كاتب ليك كيف ما كتشوف فور مي، كاتب ليك يعني انت او انت اصدقاء فور مي، يعني انت كتب بهذه الطريقه اللي بغيتي، اللي بغيت تهنا من المشاكل كتب هكا. The inside story seems to be in correspondence with the taste and the expectation of the lord of the manor. It is evident that the lord of the manor wants to hear such a story. يعني هنا القصه اخترعت بواحد الذكاء باش انها كتمشي ولا كتوافق مع الذوق والتوقعات ديال هاد رب القصر اللي كنهضروا عليه، لان هاد السيد هذا باغي يسمع بحال هاد القصه هذه، لانه هو باغي اوكي باغي يتصنت لهاد النوع ديال القصص. دابا غادي نمشيو نشوفوا the main characters. ما غاديش نكتبوا ديك الطريقه التقليديه، ناخذوا فقط الفكره العامه ديال هادشي. The main characters of the story are Mr. Beager, the lord of the manor and Mr. Crowley. يعني هنا هادو هما الشخصيات الرئيسيه في القصه، اللي قرا القصه غيعرف ليش تندوي. إذا هنا Mr. Beager and the Lord of the Manor like money most of all. Both are greedy. يعني هنا السيد بيجر وهذا اللورد هذا كيبغيو المال بزاف، بجوج بهم معروفين بالجشع أو الطمع، يعني الجشع greedy يعني الجشع. Mr. Crowley is a young painter. هاد Mr. Crowley هو واحد الرسام شاب. إذا أنت ممكن تكتب هكا وتقول اولا تقولي اسمح لي شويه عيان كتجيني هذه الحاله دائما بحال هكا ملي كنكون نسجل. I think that this painter is an honest and modest person. انت خديتي فكره ان هذا الرسام هو رسام ولا شخص نزيه ومتواضع. اذا عقل على هذه المعلومه لانها غادي تفيدك بزاف. اوكي دابا غندوزو لحاجه اخرى. دابا خدينا المين كاركترز، خدينا افكار عليهم بسيطه، دابا ندوزو لحاجه اخرى. اوكي هنا انت غادي تقول مثلا for example كتكتب اوكي غتقول I want to say that this story is quite interesting. يعني إذا أنت اللي كتكتب I believe that Aldous Huxley is a very good psychologist. That is why the portrait is interesting for everyone to read. دابا أنت كتبغي تدافع على واحد الفكرة وكتقول أنا كنكتب بهذا الستيل اللي كنت باش تكتب به إلا بغيتي. بغيت نقول بأن هذه القصة قصة ممتعة، وقول بأنني كنظن أن هاد ألدوس هاكسلي عالم نفس ممتاز وجيد، ولهذا السبب هذه القصه قصه ممتعه ولاي قارئ يقراها، ولا مثلا ممتعه للجميع، يعني بحال مثلا انت كتنصح الجميع انه يقراها لانها ممتعه. دابا غنمشيو لذاك البلوت اللي كنا خدمنا ديجا. الا عقلتوا معايا على البلوت وكنا قلنا اللي بقى عاقل معايا هو اللي تنقولوا ليه برافو عليكم، تنقولوا ليه الحبكه. اوكي الحبكه هو the plot. اذا بالنسبه لنا هنا the plot of the portrait is not dynamic. There are few events in the story. يعني هنا بالنسبه لنا ما كايناش ديك واحد الديناميكيه ولا واحد الحركيه في القصه. علاش؟ لان كاين احداث قليله في القصه. شكون اللي كيجعل البلوت دايناميك؟ when we have let's say here a lot of events and actions. كيكون واحد الموفمنت from an action to the other. هنا ديك التناسق ما بين an event to another، داك التسلسل الاحداث هو اللي كيخليها ديناميكيه وكتكون حركيه. هنا لا، لان علاش؟ why؟ لان الاحداث قليله في القصه. اذا قال لك تيتشر واش البلوت دايناميك قول له نو تيتشر. اوكي
the plot is not dynamic. Why؟ قال له because there are few events in the story. اوكي هنا باش نفهموا اكثر غادي نمشيو هنا نشوفوا واحد المعلومه مهمه بزاف. علاش؟ غادي نقولوا هنا اصدقائي ان the characters of the portraits are flesh and blood. اوكي اصدقائي غادي نزيدو نهضروا في الكاركترز اكثر. عفوا اذا غادي نقولوا ان the characters of the portrait are flesh and blood. I believe that we can meet such people in our real life. اذا انت كتقولي ان الشخصيات ديال البورتري هاد اللوحه هما من اللحم ودم، وغتقول بانني كنظن انه يمكن لنا نتلاقاو بحال هاد الناس في الحياه ديالنا الحقيقيه. اذا هذه عندها علاقه بالكاركترز اللي بغيت تعطي وجهه النظر ديالك فيهم وعلاقتهم بالواقع. بالنسبه للغه اوكي the language. The language of the story is easy to be understood for every reader. يعني انت كتقول ان اللغه ديال القصه سهله الفهم لكل قارئ. الاصدقاء اللي لقاو مشكل انهم يعني يفهموها لانها مكتوبه بواحد ستايل اللي كيكون فيها اصدقاء ديالي سبيتش كيف ما كتعرفوا الدايركت سبيتش والاندايركت سبيتش. اوكي يعني الدراري كيتلفوا في هذا النوع ديال السبيتش اوكي ولا ريبورتس فور اكزامبل. هنا كيتلفوا خاصه ملي كيلقاو فور اكزامبل داك الكلام المنقول غير المنقول. لهذا فقط غير شويه البراكتيس وراه كلشي غيكون سهل. اذا هنا كنظن باننا فهمنا وخدينا واحد الفكره على القصه. اوكي اصدقائي في الاخر انت بغيتي تختمها غادي نعطيكم يعني فكره شنو كتبت انا بالنسبه لي شنو بالي في ستوري. يعني بغيت تاخذ هذا الشيء غنقول بانني I assume that the message of the story can be expressed by the proverb he that is full of himself is very empty. يعني بحال كنقولوا حنايا كنفترضوا ان الرساله القصه كنعبروا عليها بهذا المثل المليء بنفسه فارغ جدا. يعني ما غاديش نترجموه حرفيا غنقولوا الحاجه اللي هي عامره خاويه. اوكي يعني بحال كنقولوا لهم اللي مزوق مبراش خبرك من الداخل. هذا هو المعنى ديالها. يعني اللي كيبان عامر راه من الداخل خاوي. داك اللي كيكون منفوخ بزاف على الخوا الخاوي هو هذا المعنى كيكون خاوي. هنا بالنسبه لنا the customer thinks that he is quite clever. يعني هذا الزبون كيعتقد انه ذكي. انا بالنسبه لي I don't think so because the lord of the manor seems to me a victim. انا كنظن بان lord of manor بالنسبه لي كيبان لي ضحيه لاش الغباء ديالو. علاش he claims to be an educated person. هو كيدعي انه شخص متعلم. انت غتقول كيف ما انا كاتب I see that the lord of the manor هذا فقط point of view knows nothing. يعني بالنسبه لي هذا السيد هذا ما كيعرف حتى حاجه. علاش he seems a typical simple-minded bourgeois يعني برجوازي هذه British English. بالنسبه لي كيبان واحد البرجوازي نموذجي بسيط في التفكير ديالو. علاش لان كنقولوا هنايا the lord of the manor does not want to buy pictures of unknown painters. He does not appreciate pieces of art for their artistic value. يعني هنا بالنسبه لي عفوا ما كيبغيش اوكي يشري التصاور ولا الرسوم ديال الرسامين المعروفينش. علاش لانه لا يقدر اوكي يعني ما كيديهاش في القطع الفنيه وما كيعرفش القيمه ديالها الفنيه. اذا اصدقائي هنا غنكون انا ساليت لكم هاد الاناليسيس ديال هاد الستوري. نتمنى تكون توفقت ونوصل لكم انا ميساج بطريقه بسيطه. تنساوش تبارطاجيو القناه مع الاصدقاء ديالكم. الله يجزيكم بخير باش نستمروا. Thanks for watching. See you next time ان شاء الله and goodbye.